عزاز، لكن هذا الانسان معزته خاصة بقلبي. اليوم عيد ميلاد الاسطورة محمد رمضان، number 1 مصر وانا number 1 العراق. تعالوا اليوم نحتفل بعيد ميلاده، صح هو بعيد لكن هو بنص قلبنا، فتعالوا نحتفل. شوفوا، رحت جبت كيكه، شوفوا هاي شطل، شوفوا جبت حرف محمد رمضان وهذا حرفي. اليوم نحتفل بعيد ميلاد الأسطورة محمد رمضان. حزروا شنو الكيكة، حزروا، تجنن. بسم الله الرحمن الرحيم. شوفوا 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 الكيكة عيني، شوفوا شوفوا، يستاهل يستاهل ال number 1، يستاهل يوم عيد ميلاد محمد. لا، انت مستحيل تكونين طبيعيه. النوب جايبه الكيكه مخليتها بماعون مال تشريب، صدق كذب؟ وين تريد توصلين انت؟ هاي كلها منك محمد رمضان، سويت بينا انت.